السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيادنا عطنا لكم واحد العرض اللي هو جديد لواحد العمارة اللي تبارك الله مشمشة، شوكية ذات وجهتين تبارك الله، من الطراز الرفيع اللي عندها magasin وعندها la terrasse تبارك الله اللي كبير، اللي تجي فيه قهوة تبارك الله، قهوة راقية، immeuble اللي جا في لومبا في حي راقي اللي هو رياض الساحل. ما شاء الله على l'immeuble كي داير، تيفتح النفس. سيادنا ديال الجردة تبارك الله المساحة ديالها كبيرة، اللي تابع لهاد ال magasin اللي مولاها غيتبرح، اللي يدير قهوة راقية ما شاء الله. العمارة شوكية تتحتوي على ثلاث طوابق، première deuxième troisième، اللي من الداخل ما نحتاجش نقول لكم كيف دايرة من الداخل. ما شاء الله على هذا المقاول اللي هبني انا شخصيا. العمارة شوكيه من الطراز الرفيع، الشمس صباح وفلاشيه، ذات وجهتين، شوكيه، المساحة ديالها 120 mètres carrés، اللي غندخلو دابا ان شاء الله نمشيو نشوفوها من الداخل. العمارة هي هادي سيادنا، اللهم بارك وزيد في ذلك. ما شاء الله ما شاء الله على مقاول. هذه ال magasin مع سيادنا اللي فيها ثلاثة كراجات وكراج في الجنب على اليمين، اللي الموقع ديالها خطير خطير جدا. نطلعو سيادنا نشوفو l'appartement première deuxième troisième، اللي هاد السيد هذا باغي يبيع العمارة كاملة، اللي تبارك الله الثمن ديالها مناسب. سيادنا هذا هو المدخل ديال العمارة، وهذا سيدنا اللي ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك، اللهم بارك. الدروج، الضوء électrique ما شاء الله، عندنا الرخام في الدروج، عندنا البصمان ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. انا شخصيا حمقتني هاد العمارة هادي، ما شاء الله على مقاول اللي ترفع ليه القبعة، تيخدم من النفس ديالو، اللهم بارك وزيد في ذلك. الرخام عندنا في الدروج، اللي الدروج عراضهم 90. حنا غندخلو الطبقة الاولى اللي تبارك الله رائعة رائعة جدا، بصمان اللي طالع حتى للسطح ما شاء الله. هذا هو المدخل ديال l'appartement، اللي المساحة ديالها 120 mètres carrés، شوكيه ذات وجهتين، الجليج ديال الصبليون تبارك الله 60 على 60 ما شاء الله. هذا هو المدخل اللي على يدك اليمين تلقاو الصالون اللي هو هذا اللي مخدوم على حقه وطريقه. هذا هو الصالون سيادنا اللي القبص ديالو مخدوم على حقه وطريقه، الصباغه ديال الخيال، الجليج اللي مخدوم ما شاء الله. هذا هو الصالون سيادنا اللي عريضو كبير، القبص كذلك هو مثال، اللهم بارك. الومنيوم، la qualité في الالومنيوم سيادنا. هذا هو الصالون اللي تبارك الله في الطول ديالو تقريبا شي 8 متر على 4 متر عرض، خدمة متقونه. هاد السيد هذا تيخدم من نفسه ما شاء الله، بريزات اللي la marque، كل حاجة نوريوها لكم ب les détails باش تعرفوا شنو كاين. الناس ديالنا اللي تيتبعونا في القناة خصنا نوريهم les détails ما شاء الله. هذا هو الصالون سيادنا، نعاود نشوفوه من هنا، اللي تبارك الله كبير وعريض، وعنده البالكو، عنده البالكو تيطل على الجرده اللي غنشوفوه ان شاء الله من بعد. غنمشيو لواحد séjour هو هذا اللي قبلت اللي حدا الصالون اللي هو هذا ال séjour. تبارك الله ما شاء الله. عندنا الديكورات هادو اللي هنايا اللي في ال séjour برك على حساب هذا هو سيادنا، هو ال séjour اللي تبارك الله مجهزينو، دايرين فيها التريه تبارك الله ما شاء الله اللي تحمق ما شاء الله، اللهم بارك. هذا هو ال séjour، بلاصة ديال التلفازه، بلاصة ديال التلفازه هي هذه. نعم سيادنا، الله اكبر، اللهم بارك. عندنا الحمام اللي على الدخلة ديال الفصيله، اللي داك اليمين هو هذاك اللي غنمشيو نشوفوه. هذا هو الحمام اللي مخدوم على حقو طريقو، اللي مجلج حتى السقف ما شاء الله. la vasque ديالو كي داير، لافابو، خدمة متقونه متقونه سيادنا. رشاشات ديال برا. هذا هو الحمام سيادنا، عجيب فراشك وجي يدخل للدار، ما عمرك تندم عليها في حياتك. لا اله الا الله، الله اكبر، ما شاء الله. هذا هو الحمام نعم سيادنا اللي نظيف نظيف لواحد الدرجة ما تتصورش. هذا هو الحمام. غنمشيو للغرفة الاولى سيادنا، لان هاد l'appartement تحتوي على صالون، séjour، 3 غرف وجوج حمامات، غرفة ديال النوم اللي فيها حمام، وعندنا بلاكارات كذلك ومثال اللي تبارك الله بلاكارات كبار. هذه غرفة الاولى اللي كذلك ومثال مجهزة، كذلك ومثال مجهزة ديال الغرفة الاولى سيادنا. يا هذه، اللهم بارك وزيد في ذلك. يا هذه سيادنا اللي تحتوي على بلاكار الجليج كذلك ومثال la qualité، هذاك هو بلاكار. الباب اللي تيخرج الباركو هو هذاك. نعم سيادنا، دار مشمشه نصورو فيها والشمس داخله ليها من جوج جوية. العمارة شوكيه ذات جهتين، تشوف مراكش وتشوف جديدة اللي مشمشه من طراز الرفيع. هذه هي الغرفة الاولى. غنمشيو للغرفة الثانية سيدنا. هي هذه كذلك هو 209 وعريضه، تحتوي على الصباغه ديال الخيال. هي هذه سيدنا، القبص مخدوم على حقو طريقو ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. غنمشيو لغرفة النوم سيادنا اللي تحتوي على بلاكار وعلى الحمام اللي كبيرة ومتيسعه ما شاء الله. هي هذه سيادنا غرفة النوم، الصباغه ديال الخيال اخر ما كاين في السوق. les spots والنيو في الجناب، عندها تحتوي حتى هي على balcon، le balcon اللي كبير كبير بزاف اللي غنشوفوه من بعد. هذه غرفة النوم سيادنا، تحتوي على بلاكار اللي كبير، بلاكار كبير ما شاء الله. وهذا اللهم بارك. وهذا سيادنا هذا هو البلاكار سيادنا. شوفوا الطواليت اللي كاينه في غرفة النوم ما شاء الله كبيرة، vasque ديالها. الشاشات ديال برا اللي كبارات مجلجه حتى للسقف ما شاء الله. غرفة النوم رائعة رائعة جدا. غنشوفوا الباركور هو هذا سيادنا، هذا بالكو ديال الحمام ديال غرفة النوم. وهذا غنمشيو la cuisine اللي ما شاء الله كبيرة وعندها البالكو ديالها كبير، اللهم بارك وزيد في ذلك. سيادنا هذه هي la cuisine اللي مجهزة المجاميع، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. هذه هي الكوزينة سيادنا. ما شاء الله اللهم بارك. فران، la hotte، micro-ondes، بارك الله. ديال الكوزينة سيادنا دي مجهزة، دي تحتوي كذلك ومثال على بالكو اللي كبير اللي غنخرجوا ليه دابا نشوفوه. وهذا سيادنا هذا هو البالكو ديالها اللي كبير تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. هذه هي الجرده سيادنا اللي قدام العمارة، هذه هي الجرده الغيس اللي قدام المكازه اللي يمكن لينا نديروها قهوة، نديروها اي حاجة. اما سيادنا هذه هي الجرده اللي تحت المكازه اللي تابعه للعماره ديالنا. مرحبا اللي بغى هذه العمارة مرحبا، ثمن مناسب، مساحة ديالها 120 mètre carré الشوكيه. هذه هي la cuisine سيادنا، اللهم بارك اللهم بارك. عندنا l'interphone، ال vidéophone، ما شاء الله اللهم بارك. هاد العمارة عندنا ال métrage ديالها هو 120 mètre carré شوكيه، تتواجد بحد السوالم في رياض الساحل. للمساحه ديالها 120 mètre carré، فيها المكازه première deuxième troisième. اللي بغاها يتواصل معنا، الثمن ديالها هو 300 مليون قابل للنقاش، واللي بغاها الله يسر ليه جاهزوا ليها لانها رائعة رائعة جدا. واخا دور السوالم كاملة ما تلقاوش بحال هاد العمارة هادي اللي راه رائعة جدا. وسيادنا معكم عزيزي immobilier رياض الساحل السوالم، رقم الهاتف 06 08 46 77 88، 06 08 46 77 88. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.